الوغ هذا الفيديو الثاني دائما الهدف هو نتعلمو كيفاش نرسمو لي شيما في الوورد بلا ما نحتاجو لي زوتر لوجيسيال، لان بارفوا كنرسمو في لي زوتر لوجيسيال و كنجيبو دي زوبجي اللي هما امبورتي و كيكبرو من لا طاي ديال الفيشي ولا دونك كتكون لا كاليتي ديال لامبريسيون ما كتكونش مزيانه. الوغ دونك خصنا نعرفو دائما ملي كنكونو كنرسمو خصنا نعرفو بالنسبه لي زوبجي ديال الوورد هاد لي فورم ديال الوورد بلي كاين لي فورم اللي عندهم لي بوين دو كونيكسيون. دونك هاد لي 3 ديرني و لي زوبجي الاخرين كاملين عندهم سكون ابل لي بوين دو كونيكسيون. مثلا خدينا غي باغ اكزومبل اون فورم تري سامبل مثلا ريكتانغل، دونك ما كيبانولناش هنايا لي بوين دو كونيكسيون. فوقاش كيبانو لنا لي بوين دو كونيكسيون حتى كنجيبو ان كونيكتور. دونك هادو كيتسموا لي كونيكتور من هنا حتى لهنا، داكوغ، من هاد لو تري حتى الكونيكتور اون ارك، هادو كلهم دي كونيكتور. يعني الا عندي مثلا ناخد اون إليبس هنايا ولا ان سيركل، هادي عندها لي بوين دو كونيكسيون حتى كنجيبو باغ اكزومبل ان تري، نشوفو ان تري باغ اكزومبل، الا لاحظتو مين كنقربوه من لوبجي كيبانو ديك لي بوين اون بلو، هادوك لي بوين كيتسموا لي بوين دو كونيكسيون. يعني الا كليكيت اون فيت حدا شي بوين مثلا، الا كليكيت هنا اون فيت لو بوين دو ديبار ديال هاد دو تري ما يكونش هنا في لامبلاسمون فاش كاين الكورسور. نورمالمون غيكون في لو بوين لو بلو بروش، دونك يكون هنا. دونك vous voyez، دونك تلاحظوا غنكليكي هنا. دونك فوالا لورسك جو ديبلاس لو كورسور، دونك كتلاحظوا بلي هاد لو بوين دو ديبار lié au point le plus proche، comme si كاين واحد ليمونطاسيون. دونك كاين واحد التمغنوط، واحد الا لاحظتوا ملي كنقرب لهاد لوبجي هذا ما يمكنش نحط بحال كتلاحظوا ما عنديش الحق نحط مثلا ليكستريميتي ديال هاد لو تري في نيمبورت كال امبلاسمون. واخا سي بوسيبل ولكن من بعد نشرحوا هاد لا بوسيبيليتي. دونك هنا نقدر مثلا لي هاد لو ريكتانغل هاد لو سيركل ولا هاد ليليبس. دونك هاد لو ليزون كينفع الوقت اللي كنبغيو لي زوبجي يبقاو ديما ليي، ومن بعد غنحتاجوهم وغنشرحوا يعني بعض الاستعمالات ديالها. المهم بور لو مومون غنعرفوا غير الفرق بين هادو وبين هاد لي فورم ليبر. دونك لا فورم ليبر، دونك الا خديت لا فورم ليبر فوي هنايا هو اللي سيليكسيوني هنايا. دونك هنا الا كليكيت هنا ما كاينش لي بوين، ما كيبينليش بلي كاين لي بوين دو كونيكسيون. علاش؟ لان هاد la forme libre c'est pas un connecteur, ne permet pas de connecter les éléments اللي كان انسيريو هنا في لي. دونك الا كليكيت هنا لو بوين دو ديبار ديال لو تري غتبدا من ديك لومبلاسمون. دونك الا كليكيت هنا ما كاينش لي بوين دو كونيكسيون. دونك غندير ايشاب. دونك الا حركت هاد لي زوبجي دونك هذاك لو تري دونك الي ايزولي، وحتى هاد لو تري هذا دونك بارفو كنحتاجو هاد لي بوين دو لي بوين دو كونيكسيون. هذا عنده لي بوين دو كونيكسيون ديالو. يعني لي زيليمون ولا لي فورم qui ne représentent pas des connecteurs فيهم لي بوين دو كونيكسيون. يعني من غير هادو من هنا حتى لهنا كاع لي فورم كلهم عندهم لي بوين دو كونيكسيون. مثلا الا خديت سوبوزون مثلا خديت اون فلاش، دونك دائما نرجع هاد لا ليست باش تفهموا مزيان. دونك الا خديت هادي، دونك الا قربت فوالا شوفوا، دونك الا قربت لهاد لو تري كيعطيني ان لو بوين دو كونيكسيون. داكوغ، نقدر مثلا ليي هاد لو تري، نقدر نليه مثلا لهاد ليليبس. داكوغ، الوغ الا ديبلاسيت هذا بيان سور كيبقى ديك لا فلاش كتبقى محافظه على ديك لا ليزون ما بين لي دو زوبجي. ونقدر نزيدو في هاد لو تري هذا هاد لا فورم ليبر، دونك هاد لا كورب ولا لا فورم ليبر نقدروا نزيدو فيهم دي بوين. داكوغ، نزيد لهنا ونكليكي ما تعطينيش البوين، ولكن الا بغيت نزيد ان بوين في هاد لومبلاسمون كنضغط على كونترول ونكليكي. دونك فويي كو تزادت واحد لو بوين. دونك كنجي لهنا غنضغط على كونترول وكنزيد لي بوين.
دونك هادو كيتسموا لي بوين دو كونيكسيون. وهاد لو بوين كيخليونا حتى نغيرو. دونك الا كليكيتو غليسي دونك بيان سور كنخلق دوك لي زارتيكولاسيون. دونك الا سي جو كليك جو غليس بلا ما ندير كونترول. ولكن الا بغيت غير نخلق واحد البوين بلا ما نغليسي خصني ضروري نضغط على كونترول باش تزاد ديك البوين. دابا هاد لو بوين بيرمي دو كونيكتي مثلا هاد لوبجي هذا مثلا لهذا. داكوغ خديت هاد الكونيكتور هذا اللي فيه دي زارتيكولاسيون دروا كونيكتور اون اونغل. يعني هاد الكونيكتور هذا شنو فيه غير دي تري اوريزونتال فيرتيكال اوريزونتال فيرتيكال. الوغ ممكن نتسائلوا نقولوا علاش صالح هادشي هذا كامل. دونك يبان ان شي امور اللي هي بسيطه ولكن ممكن نحتاجوها في شي امور اللي هي كبيره. مثلا انا بغيت ندير واحد لو سيركوي. برونون باغ اكزومبل لو سيركوي دو شارج. غنحتاج فيها ان جينيراتور، غنحتاج فيها ان ريزيستور اي ان كوندونساتور. داكوغ. الوغ غنمسح هاد لي زوبجي هذا. الوغ لاحظوا كيفاش غندير. دونك غناخذ مثلا جينيراتور، غناخذ اون إليبس. دونك ليليبس باش نرسمها وما تبانليش إليبس تبان لي سيركل غندير شيفت. دونك غنبقى ضاغط على شيفت. الا لاحظتوا فين ما كبرت كتبقى يعني لي ديمونسيون بروبورسيونيل. يعني مثلا عجبتني هاد لا طاي غنخليها بحال هكا. داكوغ. دونك هذا بالنسبه لي هو الجينيراتور. شنو غنحتاج ان كوندونساتور. كوندونساتور باش نقدر نليه مع لي زوتر اوبجي لان يساجي دان سيركوي. غنجي مثلا غناخد ان ريكتانغل بحال هكا ونقص لي ديمونسيون ديالو غير بلا لا فلاش دو ديفيلمون. غنقص مثلا نقدر نقص هكا بحال كيرجع ان تري. وبيان ندير مثلا فيه مثلا كيعطيني 0.2 هي المينيموم نقدر نكتب هنا 0.1 داكوغ. ولا نقدر نصغر كاع مثلا نديرو 0.05 داكوغ. الوغ الا لاحظتو هنايا نقدر ناخد هذا نعطيه واحد لو رومبليساج. الوغ باش ناخدو اون بارتي منو حتى هي تكون من تحت كوم لي زارماتور دان كوندونساتور غندير كونترول. داكوغ. دونك الا كليكيت دابا غيعطيني واحد بحال قلتي كوبي كولي. دونك غير سوفي باش تكليكي كيعطيك كوبي كولي. ولكن الا بغيت نكوبي وفي نفس الوقت نغليسي وفي نفس الوقت فيرتيكالمون غندير كونترول وغندير شيفت. باش مين كنغليسي مي كدير كونترول و شيفت اما كتغليسي اوريزونتالمون ولا فيرتيكالمون. ما كيعطيكش الحق انك تغليسي مثلا دياغونالمون. دابا راني ضاغط على كونترول و شيفت. دونك غنجي لهنا غنديبلاسي فيغ لو با كيكونوا هادو ديجا اليني. يعني بلا ما نحتاجو هاد لوتي هذا ديال سونطري. يعني حتى الا عاودتها ما غتموديفي والو. الوغ شنو غنحتاج. دونك هادو مثلا نقدر نحتاجهم نقولوا نخليهم جروبي ولا بلاش. ناخذ مثلا ان ريزيستور. ان ريزيستور سي كوا سي ان ريكتانغل. غنجي لهنا غندير ان ريكتانغل. الوغ باش يكون هاد دونك نديرو مثلا هنا شنو غنحتاج. دونك كنحتاج نسد هاد لو سيركوي. الوغ باش نسد هاد لو سيركوي لاحظوا غنخلق دي زيليبس بحال هكا. زيليبس من بعد غتشوفوا العمليه. دونك غندير كونترول ونجليسي لتحت. داكوغ. هنا غنحرك. دونك ندير عاوتاني كونترول ونجليسي هادو بجوج هنا مثلا هنا. داكوغ. غير باش نخلق من هاد ليزيليبس بزاف. ومثلا نكليكي عاوتاني ونخلق واحد ليليبس بحال هكا. داكوغ. وندير ان سيركوي دو ديشارج يعني من الجهه الاخرى. داكوغ. نقدر نزيد واحد ليليبس هنا ونزيد واحد ليليبس هنايا لتحت. الوغ هنا تقريبا نقدر نقول لكم كنكون ساليت لو سيركوي ديال لا شارج ولا ديشارج كيبقى لانتيربتور. الوغ لانتيربتور باش ما يبرصنيش انا اسمحوا لي غنحتاج واحد ليليبس هنايا. داكوغ. غنحتاج واحد ليليبس وحده هنا غنحتاج وحده هنا ونهبطها بلا لي توش دو ديفيلمون. بارفوا كتلاحظوا هذا المشكل هذا ملي كنديبلاسي واحد ليليبس دونك كديبلاسا بواحد لا ديستونس اللي هي كبيره. الوغ كاين مشكل في البارامتر ديال الوورد ممكن نشرحوه من بعد. وحتى الا بغيتي مثلا تزيدها غير بروغريسيفمون كيلكو مليمتر غادي تبدا دير كونترول وتبدا تحرك في ليليبس.
دونك إلا درتي كونترول وتبدا تحرك في ليليبس كتحركها يعني بواحد لا ديستونس اللي هي صغيرة. الوغ غناخد هاد لي زوبجي كاملين نحاول نطلعهم الفوق بكونترول دائما، كنبرك على كونترول وكنبقى نحركهم باللاتوش دو ديفينو. هنا كنكون ساليت. الوغ باغي دابا نكونيكتي هادي، انا بالنسبه لي بحال هذا هو لو كوان، هذا هو لو كوان، هنا غندير لانتربتور داكوغ. الوغ هنا غنسد لو سيركوي دو ديشارج داكوغ، وهنا جو في ليي هاد ليليبس الكوندونساتور ومن الكوندونساتور الريزيستور. الوغ فيو غنحتاج دابا الكونيكتور. الوغ فيو ان هاد الكونيكتور نقدر نحتاجو بحال هكا دي لين دروات داكوغ، ولكن فيو ان هاد لو تري غنحتاجو بزاف د المرات نقدر ندير بوطون دروا وندير فيروياج دو ديسان داكوغ. دابا غنجي لهنايا كتبان لي لو بوين دونكراج تنقرب عليها، كنجي لهنا كندير بحال هكا، كنمشي من هنا حتى لهنا، كنجي مثلا على لاحظتوا هنايا علاش خديت هذا ما خديتش ان تري باش يكون عندي لو بوين دو كونيكسيون من هذا لهنا. غيبقى لي واحد الانتربتور مثلا ناخذ هنايا. الوغ الا حسيت بلو تري كيهرب ليا لوبجي اللي هو قريب ممكن ندير الت داكوغ. الا بركت على لاتوش الت كتعطيني شي شويه د الحريه. دونك الا حيدت الت لاحظتوا كاينه واحد ليمونطاسيون كبيره، دونك باش نحيد داك ليمونطاسيون كنضغط على داك لاتوش الت اللي كاينه في الكلافي. دونك هنا كنكون ساليت لو سيركوي ديالي. دونك هنا دونك غنديزاكتيفي هذا، غنجي لهنا هاد لو بوين ما بغيتهمش يكونوا كبار، دونك نقدر نسيليكسيونيهم كاملين بويسك خديتهم ميم طاي، وغنجي لهنا وغنصغرهم داكوغ. نقدر نخليهم انفيزيبل كاع. هنا غتكون لي لا فورم شي شويه تعوجات، هنا كيجي داك لوبجي ديال لا لينيون. الوغ غنسيليكسيوني هذا كلهم، هنا غندير لا لينيومون سونطري وما تقادو. هنا غنسيليكسيوني هذا كله داكوغ غير حد هنا وغندير سونطري، ونقدر بلا توش دو ديفيلمون نحركو ادغوات اغوش وندير كونترول الا بغيت نحركو غير بشويه داكوغ. هادو ديجا اي سون الينيي، الا بغيت نتاكد كندير لهم هنايا الينيي سونطري بلوتو. وهذا عاوتاني اللي اوريزونتالمون الا كانوا ماشي اوريزونتالمون ماشي اليني اوريزونتالمون غندير هنايا اليني او ميليو داكوغ. هذا بغيتو نجيبو في الوسط نقدر نسيليكسيوني هاد لي زوبجي كاملين وغنجي لهنا غندير ديستريبيي فيرتيكالون. انا كنكون رسمت لو سيركوي، كيبقى لي كيفاش نسمي دوك لي زوبجي اللي فيه بحال المهم سي. دونك حتى هذا ممكن ناخذ مثلا هاد لونسومبل ندير له مثلا جروبي بوطون دروا ونحركو الفوق داكوغ. هذا بغيت نحركو الفوق، دونك الا تحرك بواحد لا ديستونس ما عجبانيش ندير كونترول ونحرك يعني بواحد با صغار. دونك كنكون رسمت لو سيركوي ديالي داكوغ. الايجابي ديال هاد لي بوين دو كونيكسيون سي كو هاد لوبجي الي موديفيابل. دونك ما نقولش هذا دونك هذا جاني بعيد غنقربو، دونك نسيليكسيون هذا كله. مثلا جاني هذا عاود بعيد على لو شيما غنزيد نقربو وما كنبدل والو. دونك جاني عاوتاني هاد لي بوين مثلا جاوني عاليين حتى مع هذا كله غنهبطو. دونك هنا دونك كتكون يعني هذا هو ليوتيليتي بعدا ديال لانفورماتيك، سي كو اون برودوي مثلا دي موديل اللي هما موديفيابل صافي. وكندير له مثلا لابياج كاري، من بعد نشرح لكم كيفاش غنديروا هاد لي زوبجي هنايا. نتوما راه يكون عندكم هنايا كاري صافي، وكندير الينيي باغ اكزومبل ا droite دونك كيتالينا ديريكتومون مع لا مارج.